السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيدة كاملين، وبطبيعة الحال بدون استثناء. فيديو جديد اليوم ان شاء الله غادي يكون vlog ديال نهار السبت. كيفاش كندوزو نهار السبت ديالنا. اغلبية راه كما شفتوا في القناة من قبل، في فيديوهات قبل، لان السبت هو حنا فاش كنتقداو، يعني التقضيه ديال الاسبوع. اي حاجة كتكون خاصنا كنخليو حتى نهار السبت عاد كناخذوها. واغلبيه نهار السبت اغلبية كنتغداو برا، لان ما كيبقاش لنا الوقت باش نرجعوا للدار وباش نصايبوا الغدا وهذا، كنضطروا نتغداو برا. المهم هاد السبت هذا ان شاء الله هانتوما معنا غادي تشوفونا فين غادي نمشيو، ونتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم. الا كنتوا اول مرة كتشوفوا هذه القناة ما تردوش تنضموا للعائلة ديالنا وفعلوا الجرس فضلا وليس امرا بطبيعة الحال باش يوصلكم الجديد. شكرا للناس القدام والناس الجداد، كنقول لكم مرحبا بكم. شكرا لكم كاملين من كل قلبي على التشجيعات ديالكم وعلى الدعم ديالكم. ودابا نخليكم شوفوا البنات، هادشي هنايا داكشي عندهم زوين. هاد 10 اورو. بايا بايا. من بعد فاش خرجنا من هاد PC Outlet باش نمشيو للطوموبيل، تقدينا منه صراحة شي حاجة هكذا اللي كانت زوينة، وبالنسبة للاثمنه كانت رائعة. المهم خدينا، وباش نحطوهم في الطوموبيل بان لينا كاين واحد السوق، قلنا نمشيو نشوفوه لان صراحة ما عمرنا مشينا لهذاك السوق. صافي مشينا درنا دويره فيه، هو سوق اسبوعي ديال واحد البلاصة سميتها توري فورتا، قريب لطراغونه، يعني هو بحال قلتي حي من طراغونه. صافي مشينا ليه، درنا واحد الدويره، خدينا منه غير التفاح، يعني فيه الملابس، فيه هذا شنو سميتو يا ربي، فيه الخضرة، فيه اي حاجة بغيتي. عادي الا بغيتي تدخلي لهذا السوق سنترال اللي ما دخلناش له حنايا، ما كانش عندنا الوقت باش ندخلوا له، يعني بقينا غير كنتساراو شوية هكذا. خدينا حتى هو منه شي حاجة بحال ال dessert وهذا، ومشينا بحالنا. كنتقدى بواحد اللهفه، الطحين ما بقاش، الزيت ما كاينش نهائيا، كاين غير زيت الزيتون، البيض والو ما كاينش. غير انا خديت البيض من عند المغاربة وفي ميركادونا ما كانش نهائيا. اللحم ما كاينش، مشطب في ميركادونا، يعني اللي كيشري اللحم من ميركادونا داك السبت هذا ما كاينش، يعني تشطب، ما عدا الا كانوا مشاو بكري في الصباح هذيك الساعة راه يعني كان، ولكن في العشية مشطبه. يعني بنادم ما عرفتش شنو واقع، ما فهمتش، كلشي كيتقدى بحال بالجمله، يعني كيتقداو بواحد الطريقة غريبه، ما فهمتش علاش. المهم واش المجاعة جاية ولا شنو؟ الله يحفظ. المهم حنايا تقدينا داكشي اللي خاصنا ورجعنا في حالنا، صافي هادشي اللي كاين البنات. المهم باش ما يجيكمش الفيديو طويل وممل بزاف، قلت من افضل انني نقسمو لكم. ان شاء الله الفيديو اللي غادي يجي من بعد هذا هو اللي غادي يكونوا فيه المشتريات اللي خدينا وكيفاش نظمت داكشي اللي خديت من المحل ديال المغاربة ومن ميركادونا وهذا. المهم ما تبخلوش عليا بالتشجيعات ديالكم. غادي نقول لكم هنايا غادي نخليكم تهلاو لي فروسكم حتى الجزء الثاني ان شاء الله، وشكرا لكم بزاف و bisou كبيرة لكم كاملين. بسلامه عليكم.